هالحلا اللي كتار منا بحبوه ودايما منحضره ومنقدمه من سهولته وبساطته. حبيت أطلع فيه عن المألوف وأقدمه بطريقة تقديم جديدة، والشكل طلع بفتح النفس والطعم ولا غلطة. احتفظوا بالفيديو، ما تنسوني من دعمكم بلايك للفيديو ولايك للصفحة، وخلينا هلا نبلش ونحكي بسم الله ونحضر أطيب وأزكى حلا. لتحضير القطر بالبداية رح أحتاج لكوب من السكر، رح أضيف عليه 3/4 الكوب من المي، ورح أحط الطنجرة على النار لحتى توصل عندي لدرجة الغليان. أول ما توصل عندي لدرجة الغليان رح أضيف تقريبا معلقة صغيرة من عصير الليمون، ورح أتركه على نار هادية من 7 ل8 دقايق، وهيك بيكون القطر صار عنا جاهز. من بعد هيك رح أحضر التحلاي بكاسات مثل الموضحين بالفيديو، حاولوا يكونوا ارفع وطوال شوي. رح أدهنهم بكمية قليلة من القطر ورح أتركهم على جنب. بطنجرة على البارد رح أنزل 6 أكواب من الحليب السائل عيار الكوب 250 مل، حضيف لهم ربع كوب من السكر، فيكم تستغنوا عن السكر تماما وفقط تستبدلوه بالقطر، وبالإضافة إلى كوب من السميد الخشن، وحلبهم مع بعض كتير منيح على البارد لحتى تختلط كل المكونات مع بعض. ومن بعد هيك رح أحط الطنجرة على النار مع التحريك والتقليب المستمر لحتى يتقل عندي الخليط ويوصل لدرجة الغليان. مثل ما عم بتشوفوا مع التقليب والتحريك المستمر لحتى يتقل عندي الخليط. أول ما يبلش عندي يتقل رح أضيف ربع معلقة صغيرة من المستكة بالإضافة إلى معلقة كبيرة من ماء الزهر أو ماء الورد. رح أستمر بالتحريك بعد الغليان مدة دقيقة دقيقتين، ومباشرة رح أبلش أصبهم بالكاسات اللي دهناهم بكمية قليلة من القطر. ومن بعد ما أخلص كامل الكاسات رح أغطيهم أتركهم يصير عندي بدرجة حرارة الغرفة، ومن بعد هيك رح أدخلهم على الثلاجة لحتى يبردوا بالكامل ويجمدوا. من بعد ما دخلتهم على الثلاجة رح نبلش من بعد هيك نغلفهم بالتغليفات المتوفرة وحسب شو متوفر عندكم. أنا هون متوفر عندي جوز هند بالإضافة إلى البندق طحنته طحنة خشنة، وبالإضافة إلى الفستق الحلبي. بلشت أنزل حلا ليالي لبنان شوي شوي فوق التغليفات اللي بدنا نغلفها، ومن بعد هيك رح أبلش ألفها كتير منيح لحتى تتغلف بالكامل، تتغلف بتغليفة جوز الهند بالإضافة إلى البندق والفستق الحلبي. ومثل ما خبرتكم شو ما متوفر عندكم تغليفات فيكم تستخدموا وتغلفوا فيها هالحلا. فكرة هالحلا في حال عنا مناسبات أو جمعات وحابين نحضر ليالي لبنان بدون ما نحضره ببايركس أو صواني كبيرة، فينا نحضره على جنب بحيث كل قطعة تكون لوحدها ويكون سهل علينا تقديمه. ومثل ما عم بتشوفوا من بعد ما غلفتهم بالكامل هلأ ببلش أقطعهم، والتقطيع بيكون لأحجام تقريبا متوسطة، يعني لا هي كبيرة ولا هي صغيرة، وحسب عدد الأشخاص اللي موجودين عنا. آخر شي بضل إنه نحضر التغليفة اللي رح نحطها على وجه كل قطعة. رح أحتاج لعلبة من القشطة بالإضافة إلى باكيت من الكريمة الخفق الباودر، رح أخلطهم مع بعض كتير منيح لحتى يصير عندي الخليط متجانس. ومن بعد هيك رح أحطهم بكيس من الأكياس الحلواني، فيكم تستخدموا أي قمع لو بتحبوا، وفيكم بدون أقماع فقط تحطوهم على وجه كل قطعة بالطريقة الموضحة بالفيديو. أنا بفضل إنه التغليفة تنحط قبل التقديم مباشرة لحتى تضل عنا فريش وما تنشف. من بعد ما خلصت كامل الكمية فيكم تزينوها بالورد المحمدي أو الفستق الحلبي، وهيك تحلايتنا بتكون صارت جاهزة. عن جد طعمتها كتير طيبة وشكلها كتير بفتح النفس، لازم تجربوها مع شوية قطر. بتقدروا تحضروا أطيب وأزكى حلا بارد. ما تنسوني من دعمكم بلايك للفيديو ولايك للصفحة، وهلا بقدر أحكي لكم صحتين وألف عافية مسبقا.